الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله وجوده تتحقق الخيرات، وبفضله وكرمه تنزل البركات وتعلو الدرجات. ربنا لك الحمد على الختام، ربنا لك الحمد على التمام، ربنا لك الحمد حمدا. الحمد لله أولا، الحمد لله آخرا، الحمد لله ظاهرا، الحمد لله باطنا، الحمد لله حمدا حمدا. اللهم لك الشكر شكرا شكرا. صدق الله العظيم التواب الغفور الذي خضعت لعظمته الرقاب وذلت لجبروته الصعاب ولانت لقدرته الشدائد الصلاب. رب الأرباب ومسبب الأسباب ومنزل الكتاب وخالق خلقه من تراب. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، ذي الطول لا إله إلا هو، عليه توكلنا وإليه متاب. وصلوات ربنا وسلامه على النبي المختار سيد الأبرار وقائد الأطهار، عليه أفضل الصلاة والسلام. ما تعاقب الليل والنهار وعدد ما غردت الأطيار، وعدد ورق الأشجار، وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام، ولك الحمد على نعمة الصيام والقيام، ولك الحمد على نعمة إدراك رمضان، ولك الحمد على نعمة ختم القرآن. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لك الحمد على تتابع إحسانك وترادف امتنانك، ولك الحمد على ما يسرته من صيام رمضان وقيامه وتلاوة كتابك العزيز. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم اجعلنا ممن يقيم حدوده وحروفه، ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده، واجعلنا من أهل القرآن
الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اجعل القرآن لقلوبنا ضياء ولأبصارنا جلاء ولأسقامنا دواء ولذنوبنا ممحصا وعن النار مخلصا. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل وادفع عنا به النقم واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين وعند النعماء من الشاكرين وعند البلاء من الصابرين. ولا تجعلنا ممن استهوته الشياطين فشغلته بالدنيا عن الدين فأصبح من النادمين. اللهم اجعلنا بتلاوة كتابك منتفعين وإلى لذيذ خطابه مستمعين ولأوامره ونواهيه خاضعين وعند ختمه من الفائزين ولثوابه حائزين ولك في جميع شهورنا ذاكرين ولك في جميع أمورنا راجين. اللهم اجعلنا من الذين حفظوا للقرآن حرمته وعظموا مكانته وتأدبوا بآدابه وأرادوا بتلاوته مغفرتك ورضوانك والفوز بجنانك. اللهم اجعلنا ممن يقال له يوم القيامة اقرأ وارق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. يا رب العالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أيقظنا لتدارك بقايا أعمارنا ووفقنا للتزود من الخير والاستكثار واجعلنا ممن قبلت صيامه وأسعدته بطاعتك فاستعد لما أمامه وغفرت زلله وإجرامه يا رب العالمين. اللهم لا تجعل بيننا وبينك في رزقنا أحدا سواك واجعلنا أغنى خلقك بك وأفقر عبادك إليك وهب لنا غنى لا يطغينا وصحة لا تلهينا وأغننا اللهم عمن أغنيته عنا واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله وتوفنا وأنت راض عنا غير غضبان واجعلنا في موقف القيامة من الآمنين مع الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان من خطأ أو نسيان أو تحريف أو تغيير أو زيادة أو نقصان يا رب العالمين. اللهم اجعل ختمتنا هذه ختمة مقبولة مباركة على من قرأها وسمعها وأمن على دعائها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين
اللهم أنجِ إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم كن معهم مؤيدا ونصيرا ومعينا وظهيرا. اللهم كن مع إخواننا في المسجد الأقصى. اللهم طهر المسجد الأقصى من براثن اليهود. اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم عليك بهم وبمن عاونهم. شتت شملهم وفرق جمعهم. اللهم وارنا فيهم عجائب قدرتك يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. اللهم ارحم والدينا ووالدي والدينا. اللهم من كان من والدينا حيا فمتعه بالصحة والعافية، ومن كان منهم تحت أطباق الثرى اللهم فأنزل على قبره شبابيب الرحمات. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق نساءنا ونساء المسلمين. اللهم وفق الحاضرات منهن خاصة. اللهم اجعلهن هاديات مهديات قانتات تائبات. اللهم يسر أمورهن وحقق آمالهن. اللهم اهدهن واهد بهن يا رب العالمين. اللهم وفق من بنى هذا الجامع المبارك. اللهم اغفر لها ولوالديها واجعل ذلك في ميزان حسناتها يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق الأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب. جئنا ببابك تائبين فاقبلنا. جئنا ببابك خاشعين فاقبلنا. جئنا ببابك مستغفرين فاقبلنا. جئنا ببابك نادمين فاقبل توباتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذه الليلة وفتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها. اللهم ما قسمت فيها من خير وبركة وصحة وسلامة فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب. وما أنزل فيها من شر وبلاء وفتنة فاصرفه عنا وعن المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا ممن وفق لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا فكتب له كل خير واجر ومحي عنه كل ذنب ووزر يا رب العالمين. إلهنا إلهنا إلهنا
وقد حضرنا ختم كتابك وأنخنا مطايانا ببابك، فلا تردنا عن جنابك، فلا تردنا عن جنابك، فإنه لا حول لنا ولا قوة لنا إلا بك. عبيدك سوانا كثير وليس لنا رب سواك. اللهم اختم لنا شهر رمضان، اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك والفوز بجنانك. اللهم اجعلنا في هذا الشهر من عتقائك من النار يا رب العالمين. اللهم كما سلمتنا لرمضان فتسلمه منا خالصا متقبلا. اللهم لا تجعله يفارقنا إلا وقد غفرت لنا وأعطيتنا سؤلنا وأعتقتنا من النار يا رب العالمين. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة، اللهم أعد علينا شهر رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة، ونحن في أمن وأمان وصحة وسلام يا رب العالمين. ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا ودعاءنا، ولا تردنا خائبين. إلهنا رفعنا إليك أيدينا فلا تخيب رجاءنا، ولا ترد أيدينا صفرا خائبا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصل على محمد ما اختلف الليل والنهار، وصل على محمد وعلى المهاجرين والأنصار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك وفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب